سلام البنات، اليوم حبيت نشارك معاكم وصفة سلطة لؤلؤ البحر. هي تجي بالمحمصة هذيك اللي كيما المقارون، بصح تجي كيما مخدومة كيما البركوكس تاع برا اللي نشروها. تقديم تاعها شباب، بدلو شوية على سلطة دو بات. هنايا نغليو البركوكس، انا درت رطل فيه شوية ماء مع ملح وشوية زيت كيما راح نغليو لي بات نورمال. كي طيبوا نصفوها ونشلوها مليح من الماء. هنا راهي طابت وبردت، فوبا تكون سخونه. نزيد لها علبه تاع طون يكون مفتت ناشف، نحيلو اللي دام لي فيه ولا الماء اللي فيه، ونزيد لها نص حبه بصل مقطعه رقيقه وشويه معدنوس. مع رشه ملح، رشه فلفل كحل، وفينيغريت وشويه مايونيز. نخلطها كل مليح. انا هنا حبيت نقدمها في ديكوب، بصح مش شرط، تقدروا تخلوها هكذا كل واحده تزين كيما تحب.